السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا لو ميليو انتيريور كما تشوفوا فيزيولوجي انيمال اس في اس 4. سي تري بيان. في الفيديو اللي قبل من هذا كنا درنا البوتونسييل داكسيون. المهم اللي مازال ما شافوش وما فهموش يمشي يشوفوا راه يفهموا يستفد بزاف. دونك نبداو على بركه الله. لو ميليو انتيريور فيزيولوجي انيمال. طبعا قبل ما ندخلوا في لي ديتاي خصنا نعرفوا واحد ليستوار. شكون اللي جاب ليا هاد الميليو انتيريور، شكون اللي يعني تعمق في الدراسه ديالو. كاين كلود برنارد، هو هاد السيد هذا. قالك اون بيولوجي الميليو انتيريور ايت ان كونسي élaboré par هاد السيد هذا يعني كلود برنارد، كي في ريفيرون اون كومبوزون اللي هو هاد الميليو انتيريور. يعني بحال قلتي التعريف ديالو هو المكونات ولا غالبا دوك السوائل، يعني بلو سوفون لي برينسيپ ليكيد انترن، يعني السوائل الداخليه كاين في الجسم. طبعا نعرفوها من بعد شناهي اسونسيل على لا في دي زانيمو. سي تري بيان. ولكن لا ديفينيسيون الحقيقيه والسامبل او البسيطه اللي بدكم تعقلوا لها بحال سميتكم هي هادي. كما تشوفوا معايا قال لك لو ميليو انتيريور دان اورغانيزم ملتي سيلولير، يعني واحد العضو ملتي سيلولير، يعني كثير الخلايا بحال الانسان كوم لوم الحيوان الى اخره. كوريسبون او ليكيد يعني اكسترا سيلولير كونتوني دون لو كور، يعني السوائل الخارجيه اللي كاينه في لو كور ديالو. سي تري بيان. هذا هو التعريف العام ديال لو ميليو انتيريور. عقلوا عليه ديما كو لو ميليو انتيريور هو سوائل، عباره عن سوائل. هذا هو لو ميليو انتيريور. ولكن شنو هما هاد السوائل؟ هيا لو ميليو انتيريور اي كونسيستي دو 3 برينسيبال ليكيد، يعني ثلاثه ديال السوائل رئيسيه. بطبيعه الحال راكم عارفين شنو هو اول سائل. كاين لو سون، كاينه لا لانف، وكاين لو ليكيد انترستيسيال كما تشوف معايا في التصويره. كل واحد فين كاين. دابا غنبداو كل واحد وندخلوا لي ديتاي ديالو، يعني كل واحد نديرو لو سون لانف اللي كنشوفوا الرول فين كاين كدا وكدا وكدا. يلا نبداو باول ليكيد اكستراسيلولير اللي هو لو سون، الدم. لا ديفينيسيون ديالو ديفينيسيون سامبل وسميتها كومبليت هي هادي. هو سي ان ليكيد سائل بيولوجيك فيتال، يعني بيولوجي حي، كي سيركول كونتينمون دون لي فيسو سانغين، يعني تيدور سميتو في الاوعيه الدمويه. اي لو كور حتى لو كور نوتامون غراس على بومب كاردياك، يعني لا بومب يعني بفضل لا بومب كاردياك اللي هو القلب ديال بحال شي بومب، بحال شي بومبات يدفعوا لي زورغان في الجسم كاملين. سي تري بيان. ملي تكون لا كومبوزيسيون ديالو كاين لو بلازما اي دي ميليار دي سيلول برينسيبالمون لي غلوبيل روج. كاينين الكريات الحمراء اللي بطبيعه الحال هما اللي تعطيو اللون ديالو الاحمر، اي لو غلوبيل بلون الكريات البيضاء. الكريات البيضاء بطبيعه الحال الدور ديالها في المناعه، في ليمينيتي. سي تري بيان. لو رول ديالو كما تشوفوا معايا قبل ما ندوزو لو رول سون كومبليت. ندير لو سونتريفيغاسيون. سونتريفيغ تعطيني تيتقسم لثلاث الحوايج. كاين البلازما الفوق هي الاولى د غلوبيل بلون، عاد لي غلوبيل روج هما اللي تقال تيبقاو في القاع ديال التيوب. سي تري بيان. لي رول ديالو شنو هو الرول؟ ترونسبور دو ديوكسيد، يعني ديوكسيجين يعني الاكسجين. ولكن شكون تيترونسبورتيه؟ بطبيعه الحال الكريات الحمراء هذا هو الدور ديالها انها ترونسبورتي الاكسجين للدماغ والاعضاء، وكذلك الدور ديال الدم انه الى اشو من هنايا تصيفط les éléments nutritifs nécessaires aux processus vitaux de tous les tissus du corps. C'est très bien. Ainsi, tu as les déchets. يعني الدم تيقبض لي déchets. نوما les déchets بحال CO2 ثاني أكسيد الكربون ولا les déchets azotés vers les sites d'évacuation. يعني les sites d'évacuation هما المناطق اللي غادي يخرجوا دوك لي ديشي بحال لي غان. طبعا الحال عارفين الدور ديال الغاز شنو هو. لي بومون تيخرجوا CO2، الفوا كذلك تيليميني السموم ولا الانتست كذلك تا في لا ديفيكاسيون عارفين هادشي يوقع. سي تري بيان. الدور الثاني المهم ديال الدم كما قلت لكم هو المناعه، السيستيم ايمونيتير. يعني تيأشو من جرحتي تيخرج الدم ما تيخرجش هكا. كاينه حكمه علاش تيخرج الدم. طبعا الحال تيخرجوا معاه كريات بيضاء وحمراء. البيضاء شنو الدور ديالها؟ تحارب دوك الميكروبات في البلاصه فين تجرحتي. هادشي علاش تيخرج الدم. ولا تصيفط هيا vers le tissu et de diffuser les hormones dans tout l'organisme. مثلا نقص شي هرمون ولا شي نوروترانسميتر بطبيعه الحال تيتفرز في الدم
باش يدير التأثير ديالو على شي أورغان ولا إتسيتيرا. مثلا في سميتها لومبريولوجي بطبيعة الحال كاين الهرمون ديال البرولاكتين. المرأة فاش تكون حاملة كتبت يعني تكون حاملة ولا فاش تولد، يعني خصها الحليب. الولد ديالها فاش يبدا تيبي يرضع تيبدا تيسوسي هادوك سميتهم لي ماميل ديالها، فبطبيعة الحال تتفرز الهرمونية، تتفرز الهرمون تاع البرولاكتين باش تفرز لينا لو لي وباش يشربوا كذلك سميتو البيبي ديالو. هذا اكزومبل ساهل، سي تري بيان. وصلنا دابا للانف، هي تاني حاجة. الانف بطبيعة الحال كوم ديفينيسيون هو سي ان ليكيد لامفاتيك، يعني سائل لمفاوي. إت ان ليكيد كلير جوناتر، يعني ما بين الابيض والصفر، كلير جوناتر، سيركول دون تو لو ريزو دو. فين تيكون بالضبط؟ تيكون في لي غونغليون لامفاتيك، العقد اللمفاوية، اي لي فيسو لامفاتيك، الاوعية اللمفاوية. بطبيعة الحال كما تشوفوا معايا في هاد الصورة ديال اللي هنايا الفوق، لي غونغليون لامفاتيك اللي هي العقد ديالها بحال الشكل ديال الكرة، لي غونغليون لامفاتيك اونفلي من فوق، غونغليون لامفاتيك نورمال يعني عادي. دونك هنا فين تيكون هذاك لو لانف، داك السائل. وكذلك حتى في الاوعيه اللمفاويه اللي قلنا الفيستول لامفاتيك، من تشوفوا في التصويره هادي هما لي فيستول لامفاتيك فين تيكون لا لانف. سي تري بيان. كاين كذلك في لاغات، في دي غونغليون، في لاموال اوسو، في العظام، في دي فيجيتاسيون ادينويدات ما نتوهش فيها، تقراها في النورولوجي، في فيزيولوجي انيمال، لاميغدال سيتيرا، تيموس اتسيتيرا. المهم هادو هما لي زورغان لانفويد اللي تيكون فيهم لا لانف. سي تري بيان. شنو لو رول ديالو؟ لو رول ديالو ساهل. شنو transporte les globules blancs qui aident le corps à lutter contre les infections et les maladies. la lymphe fait الكريات البيضاء. شنو الكريات البيضاء؟ الكريات البيضاء والدور ديالهم انهم يحاربوا لي بكتيري وكذلك حتى لي مرض. الا مرضتي كانوا عندك دي باثوجين ولا دي سيلول اترونجي على لو كور ديالك، هذا هو الدور ديال لا لانف. علاش تيتسمى لا لانف؟ هذا اللي بدنا نعرفو. حيت فيه دي لانفوسيت كما تشوفوا معايا، دي لانفوسيت كي فابريك دي زونتيكور. شنو هما اللانفوسيت؟ اللانفوسيت بطبيعة الحال هما واحد النوع ديال الكريات البيضاء، خصوصا اللانفوسيت بي اللي تيصاوبوا لينا لي زونتيكور، يعني مضادات الاجسام. شنو مضاد الاجسام؟ مثلا جرحتي دخلت لك بكتيريا ضاره، مثلا بحال نقولوا مثلا دي فيكو، كان دي بكتيريا فيكو، خصنا دي زونتيكور باش نقضيو عليهم. يعني مضاد الاجسام هذا هو الدور ديالهم، تيقضيو على بحال هاد لي بكتيريا هادو. المهم افان دو كومباتر لي بكتيري لي فيروس اي لي شامبينيون بطبيعة الحال لي زونتيكور. سي تري بيان. هذا هو اللانف ساهل. آخر سائل من السوائل فهو le liquide interstitiel. C'est très bien. Comme définition, une définition simple, قال لك le liquide interstitiel remplit يعني تيعمر l'espace entre les capillaires sanguins et les cellules، يعني ما بين الشعيرات الدموية والخلايا. كما نشوفوا معايا في التصوير هنايا في هاد الفوطو هادي، ها هو لو liquide interstitiel ندور عليه باش بالبنفسجي سميتو بالفيولين. سي تري بيان. عندك هنا البلازما بطبيعة الحال، هادو دي كابيلير سونغا بالأحمر مغلوق هاهما، وهادو سون دي سيلول بطبيعة الحال. يعني هو شنو علاش هو جا تما تيعمر داك لي سباس؟ مخصوش يبقى خاوي، خصو عاد تعمر اللي هو لو كيدير ستيرسيس، ولكن علاش بالضبط تيعمر تما؟ شنو هو الدور ديالو تما؟ هو لو رول ديالو ساهل. il facilite les échanges de nutriments et de déchets entre ceux-ci، يعني ما بين الدم وما بين لا سيلول. فالدم تيعطي لا سيلول لي نيتريمون وتعطيها كذلك الاكسجين ايتترا، تعطي بزاف د الحوايج، ولا السيلول تتعطي للدم كذلك بزاف د الحوايج وتعطي حتى لي ديشي بحال السي او 2. دونك لايكيد انترستيسيل تيساهم وتيساعد هاد لي زيشونج. هذا هو الدور ديالو، دور ساهل. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في البارتي الثانيه ديال لو ميليو انتيريور، غنشوفوا فيها بزاف د الحوايج وبزاف ديال العلاقات فيزيائيه. Banana.